بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت رب عظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا الشهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف الشهر. فيا مني ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار فيمن تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك